السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية ما ننساش الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وتعالي بقى النهاردة هنعمل مع بعض أكلة اقتصادية وجميلة زي ما احنا شايفين مع بعض ده. هتطلع معاك ان شاء الله بالشكل الجمالي ده وأحسن كمان. وطبعا ما ننساش اللايك والاشتراك وكومنت جميل. وطبعا الأكلة دي مش مكلفاني 150 جنيه. هقولك ازاي ويلا بينا نبدأ الفيديو. معايا 3 معالق كبار من الزيت، معلقة عسل اسود، ومعايا كوباية من الزبادي، والبهارات عبارة عن معلقة كبيرة من المشويات، معلقة بابريكا، فلفل، كمون، بودرة بصل، بودرة ثوم، وطبعا الملح. والخضار عبارة عن ليمونة، فصين من الثوم، وبصلاية، وقرن فلفل احمر، وطبعا قرن فلفل سبايسي لو تستغني عنه مفيش مشكلة، بس بيدي حاجة بسيطة جدا مش بيبان خالص في الطعم. ومعايا أجنحة الفراخ، طبعا دي 2 كيلو من أجنحة الفراخ جايباها ب100 جنيه. طبعا مقطعاها زي ما احنا شايفين كده ونقعاها كويس جدا في مية وملح وليمون وورق لورا وطحينة اسفة. بجد بيديك الشكل الجميل ده، وتشيلي الطرف بتاع الأجنحة. وطبعا هحط الخليط كله اللي احنا قلنا عليه في البداية في الخلاط زي ما احنا شايفين مع بعض كده. هنا بحط الخضار وحطيت الزبادي والعسل وهنا بعصر الليمون. طبعا البهارات هسيبها احطها في الاخر علشان ما تعملش طعم طبعا في الخلاط لو جينا استخدمناه بعد كده في حاجة. طبعا احنا بنغسل كل الحاجات ديت كويس جدا وبنستخدمها مفيش اي مشكلة خالص. ونقعمته كويس جدا وفي بولة كده، وهبدأ اللي انا اصب الخليط. وهحط بقى البهارات اللي هي عبارة عن معلقة بهارات مشويات وبابريكا وملح وفلفل وكمون وبودرة بصل وبودرة ثوم مش اكتر من كده. وطبعا الملح هتظبطيه حسب الرغبة. والفراخ طبعا زي ما احنا قلنا نقعاها كويس وغسلاها، وطبعا بتشيلي الطرف بتاع الجناح عشان بيبقى فيه زفارة. فالافضل اللي احنا نتخلص منه. وطبعا بتسيبي الفراخ منقوعة فترة كويسة، يعني نص ساعة عشان تطلع معاكي بالشكل الجمالي اللي احنا شايفينه ده والنظافة دي. ونبدأ اللي احنا نقلب الفراخ كويس جدا. وطبعا بتسيبيها ليلة في التلاجة، او لو انت مستعجلة زي ما انا عملت بسيبها ساعتين او ساعة ونص كده. وهبدأ اللي انا ارصها في الصينية. وطبعا انا عملت غلطة هنا في الفيديو اللي الصينية طلعت صغيرة جدا، فهبدأ اللي انا انقلها تاني في صاج. هنا كنت مقطعة بطاطساية، حبتين بطاطس كبار ومقطعاهم كده بشكل جميل كده. وهبدأ اللي انا احطهم في البهارات في التتبيلة اللي فاضت اللي نزلت من الفراخ، وهقلبها كويس جدا. طبعا البطاطس دي بتتاكل قبل الفراخ نفسها، طعمها جميل جدا. وطبعا حطيتها هنا في الصينية بس لقيتها ممكن ما تستويش كويس، فبدأت احطها في صاج وهرصها كويس كده بالشكل الجمالي اللي احنا شايفينه مع بعض ده. وهتدخل على درجة حرارة 200 وتسيبيها لغاية ما تحمر من غير ما تغطيها ولا اي حاجة خالص. هي بتستوي على نار هادية كده وبتبقى مستوية وجميلة زي ما احنا شوفنا في اول الفيديو كده. وطبعا لو وصلت لغاية هنا ما تنسيش الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم واللايك والاشتراك وكومنت جميل زيك عشان يوصلك مني ان شاء الله كل جديد. ويا ريت تتفاعلوا مع الفيديو وتقولوا لي ايه رأيكم في الفيديوهات اللي انا بقدمها عشان تشجعوني، لان الفيديوهات الايام ديت المشاهدات قليلة جدا. فربنا يوسع عليكم ويحسن ما بين ايديكم، اللهم امين. طبعا هنا رجعت ارص الصاج تاني، وهحط البطاطس وهدخلها في الفرن لغاية ما تستوي وتطلع بالشكل الجمالي اللي احنا شايفينه مع بعض ده، اللهم بارك. والبطاطس مستوية ودايبة دوب كده وطعمها خرافة، اللهم بارك. وشايفين الفراخ مستوية كويس جدا الأجنحة. وطبعا دي أكلة اقتصادية. الفراخ الأجنحة جايباها ب100 جنيه، والبهارات طبعا موجودة عندنا على طول. وعملتها مع رز بسمتي، بس رز مصري بالطريقة. طبعا احنا عملناه مع بعض قبل كده في فيديو تاني ممكن ترجعي له. وهنا شايفين ما شاء الله مستوية من جوه وبيضة ونضيفة، لان احنا منضفينها من قبل ما نبدأ خالص بطريقة حلوة. فطلع معانا بالجمال اللي احنا شايفينه ده. شايفين اللهم بارك جمال
مفيش بعد كده. وطبعا الاكله دي كلفتني ما يقرب من 150 جنيه، ان في رز وفي سلطه وفي بهارات وبطاطس وكده، فطبعا دخلت في 150 جنيه. بس هي يعتبر في الايام دي اكله اقتصاديه جميله جدا، وكمان الولاد شبعوا وحبوها جدا، وشويه سلطه وجمال كده، وتقدميها بالشكل الجميل اللي احنا شايفينه مع بعض ده. وطبعا الرز سهل جدا، وعملته برز مصري علشان يبقى اكله اقتصاديه كامله متكامله. وما تنسوناش من دعواتكم الجميلة، واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. ومع السلامة يا حبايب قلبي، اترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.